هنا تيشقيقينينو من بعد ما سالينا ال shopping والتقضيه اللي تقضينا. المهم تقضينا لولدي، مازال ما شاركتش معكم في هذا الفيديو هذا داكشي اللي تقضيت لولدي، شاركت معكم غير اللي تقضيت لبا وخويا وولاد خوتي وليا. voilà، هنا دزنا ل O'Tacos، راه ما يمكنش واحد الساندويش. مرة اخرى غادي نمشي حتى لعندو، كاين في Pont Sainte-Marie، الناس اللي ساكنين هنا غادي يعرفوه، حدا اديداس، واعر، ماشي اللي ملاصق على اديداس، واحد في الجهة الاخرى. المهم واعر واعر واعر، تاكوس بنين، عرفتو راه ما قدرتش نوقف بقوة ما كنتلذذ. هادوك اللي كيقولوا لي كتاكلي وكتوري الماكله، ماشي انا الاولى ولا انا اللي عاد بديت كنوري ندير هاد الطريقة هادي. انا حره في حياتي اختي، عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال سيري فين كيشطحوا، سيري فين كيصوموا، سيري فين كيتناتفوا، سيري فين اللي بغيتي نتيا راه كاين. راه العالم، راه امه سيدنا محمد كتحط. انا اختي هذا هو المحتوى ديالي، والناس اللي غيقولوا لي مقاطعون، اختي راه ما بقاوش مقاطعون باش نقولها لك. ما تقولي لي كوكا لا حتى شي حاجه، راه في العيد راه الناس تقرعوها موازين ولا ما نهضروا عليها. انا ما تجيش تنتقديني عافاك على كوكا، راه ما بقى لا مقاطع ولا حتى شي حاجه. الله يرحم لك الوالدين، انا عارفه كتقوليها لي وكنسبقها لك. المهم تلذت مزيان في تاكوس ديالي، ويلا نكملوا اختي الفيديو ال beau gosse ديالي الغزال. واش دقيقتينو كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ بقات لي 5 دقائق وجيت وقلت ضروري نطلع لك ونقول لك صباح الخير وصباح النور وبداية اسبوع موفقه. قولي لي اختي كي جاني الزراير؟ يا اختي يا اختي يا اختي عليا، عرفتوا راه صباح حتى عظم فيا ما صحيح. انا ملي كيضربني البرد كنصبح ما شاء الله عليا، العينين يدمعوا، النفيسي، ايوا خلاص خلاص خلاص. ولكن غادي نخدمو، يعني عندنا الجهد باش نخدمو، راه غادي نخدمو تشقيقتينو. ايوا قولي لي كي صبحتي نتيا؟ ودرتي شي مسمنات؟ ودرتي شي حريشات؟ ودرتي شي شغل في دارك؟ البارح ما درت حتى شغل مقود، هاد السيمانة ما درت حتى شغل مقود في داري، ما طيبتش حتى بزاف. ايوا ان شاء الله يا ربي نطلبوا التيسير اليوم ان شاء الله يا ربي. ويلا تشقيقتينو نمشيو نخدمو. يلا خدمي، اجتهدي في الحياة وفقسي اللي يبغيك واللي ما يبغيكش، وفقسي كل شيء، هيا حتى اللي يبغيك فقسي. المشكل ما جبتش معايا هذا، غنخليه هنا تمشي نهز غير هذا من هذاك ال papier من الخدمه. يلا تشقيقين، شفتكم بعين الرحمة وتهلاو ليا فروسكم، الله يحجبكم. ما تقولي لي والو، نقول لك اختي ما كثرتيش لي حركة ال explore، الله يرضي عليك. واجي نبدا ب Doliprane، ما كاين والو باش ناكل. عرفتي راه من البارح في الغدا داك الساندويش اللي كليت، من تما اللي كليت هاد الروايح هذا شقف ليا المخ ديالي. ايوا جيت تشوفي ملي كنعرف راسي غيجيني الجوع وباغا ناكل شي حاجة وتوصل ليا للدماغ، ماما ماما ما تقولي لي ni l'un ni l'autre. عرفتي عمرتها اليوم حتى الفم، كاع داكشي ال fruits اللي عندي في الدار، اللوز، الكركاع، l'acajou، الزبيب، العسل، ويا ويا وبذور الشيا، بسم الله. باردة اوه منو عشا، منو فطور، منو غدا. واش غتاكليها كاملة؟ كنت اختي منها شي معلقه، قسما بالله تاكلي هذه وتزيدي وحده اخرى في حالها. وما تبعيش ها المشكل. دابا غادي نبقى عليكم اختي غير مشترياتي ال shopping ديال هاد العشية هادي ديال نهار الحوي. برافو. غادي نوريكم شنو شرينا بعدا لولدي. مازال ال sac اخر في الطوموبيل نسيت ما جبتوش. doucement، خديت لها التقيشه تاع تشقيقينينو. كثري عافاك من حركة ال explore، الفيديو ديالي مابقاوش كيطلعوا. شرينا لهم هاد les chaussettes هادو من اديداس، تيشيرت من اديداس، وباقي الحوايج اخرين. هنايا خديت راسي واحد جوج ديال les pantalons، واحد البليزة راه magnifique. هاد السراول اللي كيكونوا طالعين من الكرش وكيكونوا كيتيراو، كيحمقوني هاد السراول هادو. خديت هذا، عرفتي الاثمنه الا قلت لك راه ما يمكنش فهاد les soldes هادو، راه شي حاجة ما يمكنش. هذا عاوتاني بلاتي خديت ال ticket، خليك يضرك راسك ما نخليكش تشوفي الاثمنه. سمحي لي، بغيتي الاثمنه غنخليها ليا في التعليق نشاركها مع اختي. هادو اللي كيتيراو كناخذ فيهم بين 40 و 42، voilà واعرين تشقيق. Pardon اختي، اجي تشوفي معايا شنو خديت لبا الجيلالي. خديت له هذا، خديت له double XL. با كيعجبو الحوايج يكونوا واسعين، ما كيعجبوش الحوايج يكونوا مزيرين. وخديت هذا لخويا، خديتو كي قلت لكم والله ما عارفه ال taille ديالو، نتمنى يجي حتى خويا كيلبس داكشي واسع. غادي يجي خويا راه عنده ما شاء الله مبودر، ماشي غليظ ولكن فورمتو très bien. هنا خديت انا دابا ملي كناخذ الاولاد خاصني ناخذ جوج، راه ما يمكنش. خديت هنا، انا خديت لهم طايات كبار، هذا كيبقى سوق. هذا خديت فيه 14 عام، non هذا ماشي 14، 14 oui 14. شوفوا الله غايجيو معاهم. وهذا خديت فيه 10، يقدر 2. شفتوا؟ خديت جوج فحال فحال، واحد لخويا، واحد لولد خويا وواحد لولد اختي. Maman. عاوتاني خديت لولد خويا هذا تا هو 14، oui. C'est quoi ça؟ Ça c'est pour عدنان وهذا c'est pour زايد. Ça crame. يا كرام كرام عنده ديالو في la voiture، وهذا لولد اختي. Quoi ça؟ ضروري خاصك تاخدي ليهم جوج بحال فحال. Quoi ça؟ باش ملي توصلي تما Fais maman. Oui، باش ملي توصلي تما ما كايناش ما كون جبتي ليا بحال هاد اللون ولا عجبني هاد اللون، انا كيبقى فيا الحال، خاصني نحاول نرضيهم على قد جهدي. Maman, maman, Voilà. maman, maman. Maman, maman. وهذا.